اهلا بكم اعزائي المشاهدين، معكم معتز مصطفى من موشن ماستر. وقبل ما نبدا يلا نضغط بسرعه اشتراك في القناه وتعالوا نبدا الحلقه. في الحلقه دي هنشرح ايه الفرق ما بين الشيب لاير والسوليد لاير. يا ترى ايه الفرق ما بين الاتنين؟ ده اللي هنعرفه في الحلقه دي. يلا بينا نبدا. اول حاجه لازم نعرف ان الشيب لاير هو عباره عن فيكتور. بمعنى اصح الشيب لاير هو شكل عالي الوضوح، مهما كبرت فيه مش هيفقد درجة الوضوح بتاعته زي ما قلنا في الحلقات اللي فاتت. انما السوليد هو من النوع ريسترز، وهو اللي بيفقد الوضوح بتاعه اول ما بنعمل زوم عليه. طيب تعالوا نشوف الكلام ده عملي. اول حاجة هندوس كليك يمين ونعمل نيو سوليد. ده السوليد لاير بتاعنا، هنعمله 400 في 400 بكسل وهندوس اوكي. بالشكل ده السوليد بتاعنا. هنيجي كذلك نعمل شيب لاير، فهندوس على الشيب لاير بالشكل ده ونفتح السهم ده ونيجي عند اد ونقول له ضيف لنا ريكتانجل يعني مستطيل. وبعد كده هنضغط على الاد تاني ونقول له ضيف لنا فيل عشان يملى اللون بتاعه، وهنغير اللون بتاعه نخليه نفس اللون ده. فهناخد الاي دروبر دي وناخد بيها اللون ده وندوس اوكي. كده احنا عملنا الشكل ده وعملنا السوليد ده. تعالوا ان احنا نخلي الشكل ده برضو 400 في 400، فهنضغط على الريكتانجل باس وعند السايز هنا هنضغط 400. هتبقى طبعا عشان علامة الترابط دي فهتبقى 400 في 400 بمجرد ما انا ادوس انتر بالشكل ده. وتعالوا ناخد الشيب بتاعنا ده نحطه جنب السوليد لاير. كده احنا عملنا شيب لاير وسوليد لاير. يا ترى ايه الفرق ما بين الاتنين؟ الشيب لاير زي ما انت شايف هو موجود هنا، ولكن ملوش مصدر. يعني ايه ملوش مصدر؟ ملوش سورس. فين السورس بتاعه؟ مش هتلاقيه له سورس. السورس بتاعه الافتر افكت هو اللي عامله، ولكن السوليد ليه مصدر. يا ترى فين المصدر بتاعه؟ ده المصدر بتاعه. الافتر افكت كون هنا فولدر وحط داخل الفولدر ده السوليد بتاعك، فاذا هو ده مصدر السوليد بتاعك، ولكن الشيب لاير ملوش مصدر داخل البروجكت بتاعك. كذلك زي ما قلنا قبل كده عن الفيكتور بيتأثر بأي افكتس هنحطها عليه. لذلك لو جينا كتبنا هنا مثلا الافكت اللي احنا خدناه قبل كده اللي هو سي بند، وجينا حطينا السي بند ده على الشيب لاير بتاعنا، هنلاقي المنظر ده. تعالوا ان احنا نحط النقطة بتاعتنا دي هنا والنقطة بتاعتنا دي هنا، وتعالوا ان احنا نعمل بند للشيب لاير. هتلاقي ان الشيب لاير بتاعك بيقدر يخرج بره المربع اللي هو كان محدده، وده من مميزات الفيكتور زي ما قلنا قبل كده. لكن لو جينا على السوليد هنا وحطينا نفس الافكت بالشكل ده وجينا رفعنا النقطة دي كده وقلنا نعمله بند، نعمله إمالة أو اعوجاج زي ما انت شايف، هتلاقي ان السوليد بتاعك مش بيقدر يخرج بره المربع اللي كان محدده. وهو ده الفرق ما بين الفيكتور والريسترز اللي احنا خدناه قبل كده. كذلك لو جينا عملنا استيراد لصورة او فيكتور وجينا قلنا import الصورة دي، احنا نقدر نعمل ريبليسمنت تبدال لللاير اللي موجود هنا. ازاي؟ يا ترى هنقدر نستبدل اي لاير من اللي موجود هنا عندنا بالصورة دي ولا لا؟ الحقيقة الكلام ده هيشتغل مع السوليد. بمجرد ان انت تضغط على الالت وتمسك الصورة بتاعتك وتيجي تحطها هنا على السوليد، هتلاقي ان هي اتغيرت. ولكن لو عملت الكلام ده وجيت علمت الشيب لاير بتاعك هنا وجيت ضغطت على الالت وخدت الصورة بتاعتك دي وتيجي تحطها هنا، هتلاقي ان الافتر افكت يقولك ايرور، معناها ان فيه خطأ حصل. ايه الخطأ اللي حصل؟
قال لك layer doesn't have a source. يعني ايه layer doesn't have a source؟ يعني اللاير بتاعك ده ملوش مصدر. ملوش مصدر فين؟ ملوش مصدر هنا داخل البروجكت بانل. من كده قدرنا نفهم يعني ايه يكون لللاير بتاعك مصدر. المصدر هو ان يكون له اي ريفرنس هنا او اي مصدر هنا داخل البروجكت بانل بتاعك، وده اللي بيقدر يخليك انك تستبدله باي حاجة تانية. ولكن لو ملوش مش هتقدر تستبدله، وده اللي بيفرق الشيب لاير عن السوليد لاير زي ما احنا شايفين. ما تنسوش الاشتراك والكومنت الجميل واللايك المتين على الفيديو. وبكده الحلقة بتاعتنا خلصت، ويا رب تكون عجبتكم. واللي لسه ما اشتركش يلحق يشترك في القناة ويعمل اعجاب ولايك. لو في اي حاجة مش واضحة سيبوها لي في الكومنت وان شاء الله نتكلم عليها في اقرب وقت. استنونا في الحلقة الجاية هنلف العالم ونجيب لكم كل ما هو جديد في مجال الموشن جرافيك. معكم معتز مصطفى من موشن ماستر. مع السلامة.